انت مش شايف بيعمل ايه؟ هيشلني، انا بقيت بتعالج بسببه. بسبب انا؟ ده انا غلبان. تعالى بقى اضربنا احسن، بلاش نموت نفسي. هدي نفسك بس يا محمود. يعني اعمل ايه؟ اولع له في نفسي عشان ارتاح؟ انت مش شايف البرد اللي فيه؟ ما تخلص يا عم، قول هتعوضه ازاي؟ ده انت جبت للراجل الضغط. خلاص يا حود، هدي نفسك. هديت اهو، قول بقى. انا هعمل معاك ديل حلو قوي. ها اخلص. انا خليك انت اللي تروح تنجح نفسك، بس لو الحل اللي انت حليته ترضى تنجح بيه انا راضي. ده انت لو صدقت يا جدع تبقى عفريت عالمي. محمود صح، بفرقع بصوابعك عشان ترجع. طير انت. ايه ده؟ ده الورقه فاضيه، هنجح نفسي ازاي كده؟ امال انا كنت زعلان ليه؟ بس انا عندي حل احسن من ان انا انجح نفسي. جايب لي 1% فاشل يا ساقط. ده انت لو كاتب اسمك عليا وانا بس كنت جبت اكتر من كده. ده جزات اللي ذاكر من ورايا. ما اروح اشوف البهوات التانيين عملوا ايه.